ندير لكم ترجمه الناس اللي راهي تدافع على BFM TV وتقول لك CNews عندي في الدار، ما نحتاجكش نتايا تجيب لي المعلومات. اسمعوا parce que هاد la vidéo بلوكاوها لي. Donc هاي لك الفيديو، كانت conversation ودرت لكم وحده في اليوتيوب، حطيتها لكم حتى في انستغرام الا ما بلوكاوها لناش تانيك. Donc باختصار قال لك باللي واش رانا نديرو في غزه، على بالنا كامل واش رانا نديرو في غزه. قال لك كاين ناس رانا نسكوتشيوهم كامل، الجسم تاعهم من الفوق للتحت كي شغل هذاك الحوت تاع السلامون. وقال لك حتى دوك les gentils arabes، هادوك العاقلين هادوك، وتانيك يفهموا غير بالقوه. ومن بعد هضروا تانيك، قال لك حطيناهم في ال feu rouge، علقناهم وعندنا تصاور. وهذيك ميلا اللي معروفة بالتطرف هنا في فرنسا وخلق الكراهيه، وهادو من الناس اللي راهم يدافعوا على BFM TV ويدافعوا على CNews، هي يضلوا يعرضوا فيها. قالت انني حابة نشوف العرب تصاور تاعهم، بعت لي. في الحقيقة كاينه وحده députée رفعت عليهم دعوه قضائيه، ان شاء الله يدخلوهم للحبس. لكن لازم تعرفوا انه هاد المتطرفين لو كان الناس تسكت عليهم راهم رايحين يزيدوا اكثر، parce que كاين ناس حطوا لي les messages قالوا لي راك دير لهم publicité. انا ما راني ندير publicité لحتى واحد. لازم تعرفوا راكم ساكنين في فرنسا، تعرفوا واش كاين. تهلاو في روحكم، ربي يجيب الخير وما يكون غير الخير ان شاء الله. تهلاو وسلام.